السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا بيكم، يا رب دايما تكونوا في احسن حال. الفيديو ده بنعمله من السعودية، بنجهز ورشة لاحد اصدقائنا ومتابعينا عايز يعمل ورشة في بيته، فبدأنا نشتري المكاين ليه. من ضمن الماكينات الرائعة جدا اللي انا جربتها هي التيبل سو ماركة ماكيتا، ودي كانت اول مرة استخدمها بصراحة. فلما لقيتها كويسة جدا قلنا بالمرة نعمل لها مراجعة ونعرف الناس بالمواصفات بتاعتها، بحيث اللي عاوز يشتري يبقى خد فكرة عن الموضوع. تعالوا مع بعض نعمل لها مراجعة ونشوف تجربة أدائها. ده هنا الموديل 1650 واط وصناعة أمريكي. ده طبعا مفتاح التشغيل والإيقاف، ودي بعض تعليمات التشغيل. وفي الخلف في فتحة شفط النشارة، ممكن تسيبها زي ما هي أو تركب فيها شفاط. الماكينة بتيجي ومعاها طبعا الفنس وأداة الدفع والكفر البلاستيك. بالنسبة للفنس أو المسطرة، لو لقيتها إن هي مش ثابتة أو ما بتمسكش كويس، فتلاقي هنا في مسمار بتدخل المفك وتبدأ تشده لحد ما يبقى الفنس ثابت معاك وغير متحرك. وطبعا ممكن تزود عرض التيبل سو عن طريق إن أنت بتفك الإيدين ديت، فبيديك مساحة بتصل لحد حوالي 62 سنتي. وفي الخلف ممكن تسحب الريست ده بحيث لما تقص الخشب يسند عليه. طبعا الكفر ده بيجي مع المنشار، ولكن انا شخصيا مش بركبه، ما بحبش استخدمه. كنا عملنا فيديو كامل عن احنا ليه ما بنستخدمش الكفر ده، هسيبه لك دلوقتي هيظهر فوق، واسيبه لك ان شاء الله في صندوق الوصف. وكمان في عندك الشوكة دي وظيفتها ان هي بتمنع الخشب انه يرتد عليك او الكيك باك، وكذلك الزعنفة دي مهمة جدا اللي هي خلف القرص. من خلال اليد دي بتقدر تتحكم في ارتفاع المنشار وهبوطه. أقصى ارتفاع للمنشار هو 9 سنتي ونص. تعالوا بقى نعمل له تجربة سريعة في قص الخشب. أول حاجة بننزل مستوى المنشار يكون أعلى من سمك الخشب بحوالي 2 مللي أو 3 مللي. وطبعا ما ننساش نستخدم أهم أدوات الحماية وهي النضارة. كمان بيجي مع المنشار المنقلة المنزلقة، دي طبعا دقيقة جدا واستخداماتها رائعة. عندك من زاوية 30 يمين لحد زاوية 30 يسار، وتقدر تظبط الزاوية بالظبط بمسامير الضبط اللي احنا شايفينها دي. وكذلك المنشار بيميل معاك ابتداء من زاوية 90 لحد زاوية 45، وبعد ما بنميله او نوصله للزاوية المطلوبة بنبدأ نثبته باليد دي. الفنس بتاع المنشار فيه إضافة رائعة جدا، يمكن أنا ما شفتهاش في موديلات تانية أو في شركات تانية. القطعة دي قطعة رائعة جدا، بتستخدم في القصات الصغيرة المتكررة، بحيث إن هي بتديك مجال تظبط عليها المسافة بحيث ما تزنقش قطعة الخشب في المنشار بعد القص. تعالوا نشوف تجربتها. قطع الخشب الصغيرة اللي زي دي بيكون سهل جدا ان هي ترتد عليك او تعمل كيك باك، ولكن الاضافة دي بتدي مجال او اتساع بعد ما تتقص، بحيث ان هي تطلع بهدوء من غير ما ترتد عليك. تعالوا بقى نجرب دقة المنشار في قص زاوية 30. هنعمل منها شكل سداسي وكمان شكل مجسم او تكوين بنفس زاوية القص. طبعا الجهاز رائع جدا ممتاز، وقصه ناعم جدا والزوايا مظبوطة تمام. العيب الوحيد ان سعره غالي، حوالي 4599 ريال سعودي، يعني ما يعادل 1225 دولار. هسيب لكم ان شاء الله في صندوق الوصف قائمة كاملة عن جميع المعدات من مختلف الماركات اللي عملنا لها مراجعة، سيبها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. ودعواتكم لنا جميعا بالتوفيق، اللهم اجزينا جميعا خير الدنيا والآخرة، والسلام عليكم ورحمة الله.